كلمة السيد الوزير. زميل العزيز أستاذ الدكتور أحمد مجاهد، أستاذ الفاضل الدكتور أحمد زايد رئيس المؤتمر، أستاذ الدكتور جلال الدلاوي أمين عام المؤتمر، أهلا بكم في القاهرة، في الإقليم القاهرة، لأننا كلنا أبناء الأقاليم، فالقاهرة أصبحت إقليم بكم. في الواقع أنا بسعد جدا عندما ألتقي بحضراتكم، لأنه هذا اللقاء يشعرني دائما بأن هناك ثقافة حقيقية أو ثقافة الوطن بأكمله وليس ثقافة العاصمة. أهتم جدا بمفكري وأدباء الأقاليم لأنهم بالفعل يمثلوا وطن بأكمله، بل هو نبض الفكر والإبداع في كل إقليم من هذا الوطن، وده بيوضح تماما أهمية كل واحد من حضراتكم في الإسهام في الحركة الثقافية المصرية. في شك إنه الثقافة الجماهيرية كما عرض لنا الدكتور أحمد مجاهد الآن زخم كبير جدا ثقافي. في الواقع احنا بنسمع أصوات كثيرة جدا أحيانا تقول أين الثقافة في مصر؟ أين الثقافة في مصر؟ وأنا بقول إنه متعاطي الثقافة هم الذين يستشعرون بأن هناك ثقافة في هذا الوطن. أما الغائبين عن العمل الثقافي وعن التظاهرات الثقافية فهم اللي قاعدين في أبراج عاجية ويتصوروا أن الدنيا أصبحت طحبة والبلد أصبح فيها تحت تحريك ثقافي. ربع قرن من الزمان هذا المؤتمر أنا حضرت منهم 23 سنة. 23 سنة الحقيقة، وهذا المؤتمر مستمر، ومعنى أنه يستمر ده معناها أنه حقيقي وأنه جد وأنه فاعل، لأن في وقت من الأوقات كنا بنسمع المؤتمر ليه. أنا شخصيا كنت أسمع كل مرة نفس الكلام ونفس الأسئلة، نفس الأسئلة، يعني لدرجة أن أنا شخصيا قلت لما أنا آجي كل عام وألتقي بالأدباء والمفكرين وأسمع نفس الأسئلة أو نفس الحوار، ده اللي خلى الواحد يستشعر إنه المؤتمر هل هو شاخ. النهارده لقيته الحقيقة أصبح أكثر شبابا، وكان دعوتي للمؤتمر أن تكون في القاهرة الدعوة، لأنه القاهرة أولا هي عاصمة كل فرد منا وهو مفخرة لكل واحد فينا، وفي اعتقادي أيضا أن الوقت الفراغ خارج النقاشات والأبحاث سوف يكون يعني زيارات للمعاقل الثقافية في القاهرة والنشاط الثقافي في القاهرة كي يطلع مبدعي الأقاليم على إبداع القاهرة. النهارده أنا في نشاطات كثيرة جدا، في معارض في كل حتة، في نشاطات ثقافية وإبداعية في كل أرجاء القاهرة الحقيقة. وأنا بدعوكم تشوفوا بنالي القاهرة الدولي، لأن ده هيدي فكرة عن العالم النهارده بيتحدث بشكل إيه. زي ما بنتكلم النهارده عن تغييرات الثقافة وتحولات الواقع، اللي بيعمل الحاجات دي المجتمع الدولي ككل، ليس فقط المجتمع المصري. وأنا أرى أن عنوان الندوة الرئيسية عنوان شديد الخصوصية وشديد التركيز في الرؤية في حد ذاتها. ذلك أنا أشكر صراحة القائمين على هذا المؤتمر، أشكر الأمانة العامة، وأشكر كل من ساهم فيه وقبل رئاسة المؤتمر. أنا أشكر فعلا هذا الحجم الكبير والجميل والمطمئن، والذي يعطي لي أنا شخصيا إحساس بأني وزيرا لثقافة هذا الوطن. هو كده والأخير بقى استأذنكم بس بأسبقية الوصول. أستاذ عادل عثمان الحجار عضو مجلس إدارة نادي أدب 6 أكتوبر، هو كاتب سؤال الحقيقة ولو إن إحنا مش طالبين ده. بيقول سيادة الوزير، إذا كان العلماء والمفكرون هم عقول الأمم، فكيف يخرج عقل الأمة أو جزء منه بلا أي رعاية صحية أو تأمينية؟ أنا لا أعتقد أن هناك واحد من الأدباء
ترك بدون رعاية الدولة. عندما تصل لي أي إشارة أو أي طلب لدعم طبي فأنا بتصل فورا إما بوزير الصحة أو حتى وزير الدفاع، وكلهم فورا بيتم العلاج على نفقة الدولة. استاذ طب اتفضل. ممكن اضافه، انا بطالب حضرتك ان الادباء واغلبهم ينفقون مليون خاصه على اعمالهم. حضرتك طالب بان يطبق عليه نظام التامين الصحي. هو نظام التامين هيبقى على مصر كلها، ده بيتم الان دلوقتي على مصر كلها. في قانون بيتم الان قانون بيدرس لكي يطبق التامين الصحي على كل مصر وليس فقط على الادباء. شكرا للاستاذ اسد موسى العليوي. اسلوب برقي كده. اولا تصويب. شرخ هذا المؤتمر من عمر الزمان 27 عاما، نظم اثناءها 25 دوره. دي نقطه. النقطه الثانيه ببدا بالتهنئه. احنا لازم نهني الوزير الفنان فاروق حسني بافتضاح المؤامره اللي حكتها الولايات المتحده الامريكيه وحليفتها الصهيونيه العالميه في معركه اليونسكو بعدما نشرت وسائل ويكيليكس. رجاء لسيادتك، رجاء دعم ما تنتهي اليه هذه الدراسه سواء في مجلس الوزراء او لدى وزاره الماليه او في مجلس الشعب اذا احتاج الامر لتشريع. شاكر جدا على هذه اللفته وايضا على الاسئله. في الواقع السؤال الاول يمكن اللي قلته سيادتك هو تحويل كتب الترجمه الى سلسله دائمه، وانا كنت مدون هنا ان انا كنت هرد على هذا الحقيقه. اولا انا سعيد جدا بهذا، سعيد جدا وسوف يعني ادعم بكل الامكانيات. وانا عايز اقول الامكانيات هنا عباره عن ايه؟ الامكانيات احنا عندنا يعني موهوبين في اللغات بشكل يعني رائع وعظيم. عندنا المركز القومي للترجمه بس بيترجم من لغات الى اللغه العربيه، ونحن المصريون يعني عندنا بلاغه شديده جدا في اللغه العربيه، فالترجمه تصبح باللغه العربيه ترجمه صحيحه ورائعه. لكن الترجمه من العربي الى اي لغه اخرى تحتاج لجهد اخر غير المترجمين المصريين، محتاجه بالفعل ان يكون هناك مساعدين اجانب لهم السمه الاصليه في لغتهم لكي تصاغ اللغه بشكل رائع. ده رقم واحد. رقم اثنين، لابد من التعاقد بعد الترجمه الصحيحه مع دور نشر في الخارج، لان طباعه الكتب هنا ويعني تتراكم بشكل كبير ولا احد يطلع عليها، بل انا احب فعلا بالفعل ان ينتشر الادب المصري، وهناك اكتشافات رهيبه ورائعه. انا الحقيقه بيبعت لي الدكتور احمد كل النشر والمؤلفات، انا يعني مش قادر اقول لكم قد ايه باسعد سعاده غامره بالابتكارات والابداعات اللي انا بتسلمها من المؤسسه. حضرتك بتتكلم عن ترشيح، برضه كنت بالمره ارد على الاكاديميه. ما فيش مانع اطلاقا، وده برضه من ضمن مشروعي ان يذهب اديب كل شهر، يقعد شهر كامل مع المبدعين هناك، لان ده احتياج شديد لكل مبدع ان يكون على علم بالادب والشعر. الترشيح لجوائز الدوله التقديريه والتشجيعيه، انا بقول النهارده في الجائزه التشجيعيه وجائزه التفوق، الجائزتين دول من حق اي حد ان يتقدم ليهم. طبعا لو قلنا ان في يعني جهه اخرى لابد ان تكون مؤسسه ذات اعتبار، يعني لها اعتباريه رسميه. طبعا احنا كلنا مش رسميين هنا، انما بنمثل كيان حقيقي وفاعل بل واصيل. نفكر فيها مع الدكتور عماد اذا كان ده ممكن. مجله القصه سيادتك طالب الدعم، احنا هندعم اي حاجه
تخرج من الثقافه الجماهيريه، ودعمنا بالفعل طالما انها يعني بتصل حتى المجلات النهارده اللي انا بعتز بيها تماما بتخرج من الثقافه الجماهيريه. ده شرف كبير لوزاره الثقافه. اما بقى السؤالين حضرتك اتكلمت آن الأوان لتحرير المؤتمر ويصبح مؤسسة ذات شخصية اعتبارية. احنا مش هنقدر نقول الكلام ده بالظبط، لكن نقدر نفكر كيف أن يمكن أن يكون هناك، ما انت عارف الثقافة الجماهيرية يتبعها مؤسسات. عندك كم وكيل وزارة؟ خليهم 12، وال 12 ده هيبقى هو ده بيبقى القسم المسؤول رسميا عن، يعني زي ما يبقى في قطاعات الثقافه في كل الوزاره، في كل هيئه، كل قطاع في مجموعه تختص بشيء، وده ما حدش يقدر يلغيه. لو احنا خصصنا وكاله وزاره لهذا المؤتمر اعرف ان ما حدش يقدر يلغيه تماما. الوحده الوطنيه انا معاك 1000%، وانا كنت طالبت الحقيقه من فتره باقامه لجنه من ضمن لجان المجلس الاعلى للثقافه دي يعني يبقى مهمتها الثقافه الدينيه. الثقافه الدينيه لقيت الدنيا هاجت عليا وقالوا ان انا بتراجع امام الارهابيين وامام اخواننا المسلمين. انا اتكلمت عن الثقافه الدينيه. الثقافه الدينيه فيها من يمثل الثقافه القبطيه والمسيحيه والثقافه الاسلاميه، كتاب ومفكرين منهم مسيحيين ومنهم وممكن اعضاء من الازهر واعضاء من الكنيسه تكون في هذه اللجنه، لان اللجنه دي هتكون فيها مجموعه قد 22 واحد من المفكرين من الطرفين يفكروا ويضعوا خطه لهذا الموضوع، لان ده موضوع واسع جدا وصعب التحكم فيه، لكن ممكن اعطاء افكار للجهتين للسلوك الحقيقي لشعب واحد ومتكامل. الحقيقه السؤال الاول عن متحف سوهاج، وانت تعرف ونحن نعرف ان الموضوع موضوع قانوني وداخل في قضيه لم تحسم بعد، لكن التدابير الماليه قد تمت يعني تم اكبر جزء من التنفيذ، فنرجو ان ينتهي الموقف القانوني عشان نقدر نستكمل ده، لان فلوسه موجوده. ده رقم واحد. انشاء قصر ثقافه طهطا، اولا اديني ارض 600 متر مربع اشتغلت. هو بيتكلم في جهينه. ابعت لي اراضي لكل واحده منهم مخصصه لصندوق التنميه الثقافيه، وسابني لك مركزا ثقافيا في كل واحد. اما جوائز الدوله التقديريه احب اقول حاجه واضحه تماما ليسمعها الجميع. جوائز الدوله التقديريه تعتمد اولا واخيرا على شرف رئيس المجلس، ورئيس المجلس لا يوافق ولا يسمح بأن تعطى الجوائز بالتدابير، لأن الأصوات هي أصوات سرية وأنا لا أعرف بها إلا عندما تأتي لي الورقة لتسجيل الصوت. أرجو أن تصدقوا أن هذه الجوائز أنا بعتبرها شرف أصيل لرئيس المجلس، ولو راحت يعني جائزة بالتدليس وبالتزوير تأكد أن دي في شرفي أنا شخصيا.